السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مبروك لكم هذا الشهر، ان شاء الله يدخل لكم بالصحة والسلامة ان شاء الله وباش كتمناو. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الكيكه اقتصادية البنات، اكثر من اقتصاديه، كتجي هشيشه، كتجي مفشفشه، كتجي معلكه، كتجي غزاله البنات، غير جربوها. وبواحد الصوص اللي كيعطيها واحد التعليكه وكيعطيها واحد المذاق زوين. غتبعوا معايا ان شاء الله الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا المكونات ديال الصوص، شوفوا المكونات ديال الكيكه اش غنديروا فيها. هنا البنات انا سمحوا لي على التصوير، كنصحب يعني ديما يعني الكاميرا كتقولبني، كنصحب يعني كنصحب راسي مقابله مع الكاميرا وانا جيت حوله. المهم هنا راه كنوريكم البنات، كنقول لكم شوفوا كيفاش جات، راه يعني كتحطوها يعني راه بحال ال flan يعني ملي كتقطعوها وكتحطوها راه كتجي واحد الهشاشه فيها وكتجي واحد التعليكه فيها وغزاله البنات. راه انا هزاها في الطبسيل وكنحرك، راه سمحوا لي مع التصوير، يعني كتجي كنقول لكم راه كتجي بحال ال flan، يعني انا كنحرك فيها وبحال ال flan ملي كيكون كيتحرك. كتجي معلكه وكتجي غزاله البنات، غير جربوها، ثقوا بيا وجربوها، راه ما عمركم غتبقاو تستغناو عليها. غندوز ان شاء الله باش نشوفوا المكونات والطريقة ديال التحضير. دائما البنات مليحة ما كنساوهاش هي الاولى. عندنا واحد الكاس ديال السنيده، هنا البنات السنيده كتبقى على حساب الذوق، بغيتوها تجيكم حلوة غديروا كاس ونص، بغيتو تجيكم يعني تجيكم هي هذيك او ناقصه واحد شوية غديروا كاس. المهم ما تفوتوش كاس ونص، هذا هو الجهد ديال ما بين كاس حتى الكاس ونص ديال السنيده. عندنا هنا كاس لاروب ديال الزيت كيف ما شفتوا معايا، كاس ما عامرش ديال الزيت. عندنا جوج كيسان ديال الماء البنات يكون من الروبين، يكون دافي، يكون يعني ما تخافوش منها، ما غادي يطلع ليها حتى شي حاجة. عندنا واحد جوج ساشيات ديال الكاكاو. وهنا البنات واحد النصيحة، ما ديروش الكاكاو العادي، داك الكاكاو اللي كناخذ داك اللي كيكون كحل ما كيكون فيه لا مذاق لا حتى شي حاجة، كيكون بحال التراب، ما كيجيش زوين البنات. من الاحسن تاخذوا واحد غير 5 دراهم ديال الكاكاو نوعية جيدة، راه كيتباع عند اللي كيبيع لوازم ديال الحلويات، قولوا لي يعطيني الكاكاو ديال سميتو كاكاو نوعية جيدة، اولا الكاكاو غيش راه كيكون فيه واحد المذاق زوين وكيعطيها واحد البنه واحد اللذة زوينة. كيف ما شفتوا معايا راه ما كاين لا دانون لا vanille لا يعني ما كاين كاع المنسمات اللي غادي نسمو لنا هاد الكيكه لا الكاكاو. الكاكاو خاصو ضروري البنات يكون نوعية جيدة. هنايا الدقيق يعني واخا تاخذوا غير 5 دراهم باش تطلع لكم الكيكه يعني اقتصادية ورخيصه، غير 5 دراهم راه كيعطي فيها تبارك الله واحد تقريبا حساب شي جوج معلقات اولا 3 المعلقات، وهما هذوك اللي غادي ينفعونا حنا في هاد الكيكه، يعني ما غاديش نزيدو عليهم. غديروا واحد جوج معلقات وغتخليو واحد شوية حتى نديرو في واحد الصوص. نتوما غتشوفوا معايا الصوص اللي غنديرو باش غادي نسقيو الكيكه ديالتنا، كيجي حتى هو واعر. هنا البنات اللي بغيتو واحد الاضافة، بغيتو ديروا فيها l'arôme ديال القهوة، ديروا فيها غير واحد شوية، غير راس المعلقة، حتى هو كيعطي واحد النكهة زوينة. ما عندكمش بلاش ما ديروش، غير الكاكاو. كنوصي وكنأكد عليكم البنات ديروا الكاكاو نوعية جيدة، حيت ما فيهاش البنات منسمات، يعني باش كتجينا كيكة بنينه وزوينه. صافي البنات هنا كنزيدو الدقيق على حساب الخليط، كنزيدو الخمارات جوج. صافي يعني هادو هما المكونات، ساهلين بساط، ما كاين لا دانون ما كاين لا حليب ما كاين لا بيض، يعني كاع داكشي اللي غادي يعني بلا ما نبقاو نعقدوا على روسنا، يعني نوضو نصايبو كيكتنا بلا يعني بالمتوفر عندنا في الدار. معلقه ديال الخل البنات، هنايا غنضيفوا واحد المعلقة حتى غنخلطوا الكيكه ديالتنا. ما عندناش ديك المعلقة ديال الخل ما غنديروهاش، انا درتها بالخل درتها بلا خل، يعني جاتني نفس النتيجة، يعني اللي عندك ديريه ما عندكش ما ديريهش. صافي وغادي نخلطوها. الدقيق كيف ما قلت لكم على حساب الخليط، كل وحده ما نقولش لكم شحال من غرام، ولكن الدقيق كل وحده على حساب النوعية اللي كتستعمل، كاين اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش. ال moule حتى هو البنات، ال moule حتى هو غديروا ال moule اللي بغيتو، ال moule اللي عندكم يكون عالي، يكون المهم بغيتوها تكون عالية واحد شوية غديروا ال moule يكون صغير صغر من هذا، بغيتو ديروا بحال هذا ال moule اولا شي moule اخر اولا اللي عجبكم في المولات اللي عندكم غتستعملوه، كيجي فيها زوين وكتجي غزاله البنات. المهم هو الكيكه ديالتنا راها كتجي رائعة، وكنأكد البنات وكنوصي الكاكاو غديروا النوعية جيدة كيف ما قلت لكم، هو واخا تاخذوا غير 5 ديال الدراهم اولا داك الكاكاو اللي كنستعملو وليداتنا مع الحليب هذاك تقدروا تا هو ديروا داك اللي كيكون حلو، تا هو تقدروا ديروه، تا هو كيجي واحد النسمه زوينة، غير ما ديروش داك الكاكاو البنات العادي، راه الكاكاو العادي راه بحال التراب، راه ما غيعطيها لا بنه لا حتى شي حاجة، ما غيضيف فيها حتى شي حاجة، غيضيف فيها غير اللون. صافي كنكبوا الكيكه ديالتنا في ال moule، كندخلوها الفران طيب، يعني كيكة عادية ما غير هي ما كتاخذش الوقت بزاف البنات، غير هنا ملي غطيب غتحاولوا تخليوها حتى تبرد عاد ديموليوها. انا هنا راه حيتها وهي سخونة، راه يعني حطيتها عوجه في الطبسيل، بغيت غير نحركها وبغيت غير نقادها، يعني ما قدرتش نقادها، غادي غير نقيسها، غادي نفرتتها كلها، غادي تفرتت. يعني راه كتجي هشيشه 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 بزاف، كتجي مفشفشه، كتجي زوينة البنات. انا راه غير سمحوا لي هنا عن التصوير صافي، غير يعني غير ديبانيو معايا في هذا الفيديو صافي. راه يعني كنحاول نوريكم، راه كنوريك على واحد الجنيبات ديالها كيف عرفتي راه كيجيو هشاش، كتوركوا عليهم كينزلوا. يعني سمحوا لي راه ما يعني ما عرفتش كيفاش كنت حاطه الكاميرا حاوله ولا ما فهمتش كيفاش. المهم غنتقبوها مزيان، يعني ما تخافوش من تقولوا غتهرسوا شي حاجة، غتقبوها مزيان، غتردوها بحال الغربان على حساب la sauce اللي غنكبوا فيها باش تشربوا لينا، وكتجي معلكه من الداخل وكتجي بنينه صافي. غنتقبها مزيان، غنخليها على جنب، وغندوز دابا باش نصاوب معكم la sauce اولا la sauce ديالنا باش غادي نسقيوها، اولا ال ganache. كيستعمل حتى غاناج فوق من الكاطو كيجي زوين، اولا فوق من الكيكات. هنا غناخذ البنات كاس ديال القهوة، انا درت غير القهوة العادية، ديك القهوة اللي مغليه غليتها وحيدت واحد الكويس. بغيتو ديروا البنات نيسكافي غديروا جوج معالق ديال نيسكافي في كاس تاع الماء، تذوبوهم وغديروهم في الكاسرونه كيف ما هاد الطريقة اللي درت انا دابا. القهوة المهم اللي متوفر عندكم، يا نيسكافي يا القهوة العادية اللي بغيتو. غديروا معاه واحد المعلقة ديال السنيده ومعلقة ديال النشا وواحد شوية ديال الكاكاو. الا خديتو الكاكاو للنوعيه جيدة غديروا فيها واحد المعلقة، الا ما خديتوش غديروا هاد ال sachet، غديروا واحد ال sachet صافي. البنات هادو هما المكونات ديال ال glaçage ديالنا. غادي نديوه فوق البوطه حتى يبدا يعقد لينا واحد شوية، يعقد غير واحد شوية، ما نخليوش حتى يعقد بزاف يولي يعني غيتكتل ويولي فين ما حطيناه كيبقى. غنخليوه شوية مطلوق صافي. انا هنايا كنخلط مزيان على يعني فوق ال potager، عاد غنديها فوق البوطه. هانتوما شفتوا معايا كيفاش جات، يعني انا هنا راه مازال راه خليته عقد، غتخليوه نتوما خف من هكا. غادي ندير واحد 50 غرام ديال الشوكولاط، الشوكولاط اي نوع عندكم ديال الشوكولاط غديروه، كالا النوعية جيدة، المهم اللي عندكم غديروه. وغديروا واحد المعلقة ديال الزبدة صافي. وغادي ندوبوا هذاك الزبدة والشوكولاط مع داك الخليط حتى غيكون سخون. هنا البنات اللي متوفر ليه واللي عنده الموجود واللي باغي يعني بغى يحلق على هاد الكيكه تجي واعرة، تجي خطيرة في المذاق، يدير فيها اللوز والكركاع كتجي واعرة البنات. يشدهم كيقليهم واحد شوية وكي يعني كيف ما كنقول حنا غير كيفرششهم واحد شوية وكيلوحهم وسط الخليط، يعني كتجي بحال كتاكلوا في اش نقول لكم، يعني بحال ماشي كيكة، ما عرفتش داك اللي كتاكلوا فيه، يعني واحد الحاجة خطيرة وزوينه مع ديك التعليكه ديالتها، يعني راه كتجي واعرة. غير نصيحة غير جربوها صافي. كنكب داك الصوص ديالي فوق من الكيكه وكنحاول نمشيه بالعاشق هذوك التقيبات اللي درت فيها باش ندخلهم، باش تشرب ليا داك الصوص اللي كبيت فوق منها صافي. وكندور وكنعمر في الجنيبات وكنكب من الجناب، يعني باش نعطيو واحد المنظر يكون زوين صافي. وكنستمر بنفس الطريقة حتى كنشربها كلشي داك الكاناج اللي كبيت فيها، وعلى غنكب داكشي اللي بقى ليا من الفوق ونحاول نمشيه فوق الكيكه ديالتنا وغنخليها حتى تبرد، يعني ما نحاولوش ناكلوه وهي سخونة. غنكب فوق من داكشي اللي بقى، وصدقوني البنات راه كتجي واعرة في المذاق وواحد التعليكه، يعني راه واخا نوصف فيها حتى هي ضروري خصكم تجربوها. الا جربتوها راه غتولي هي المعتمدة عندكم، يعني راه كتوجد ساهله ساهله ساهله، يعني خفه زربان كتنوضي كتخلطيها بالزربه تخشيها في الفران، يعني كتجي واعرة. والصوص عاوتاني تقدروا ديروا اي صوص بغيتو نتوما، بغيتو ديروا، وما تنساوش عاوتاني البنات راه الا بغيتو ديروها حتى بالحامض راه كتجي واعرة، كتجي معلكه وكتجي زوينة. غير في بلاصة ما ديروا جوج كيسان ديال الماء كتعصروا حامضه، كتكملوا عليها كاس وكتزيدوا كاس اخر وكتحكوا حامضه وكتجي خطيرة في المذاق. هنا البنات انا خليت داك الكاناش اولا داك الصوص حتى برد ليا واحد شوية ودرت فوق منه vermicelle. تقدروا ديروا هنايا تحكوا واحد شوية ديال الشوكولاط، تقدروا ديروا اللوز effilé، كاوكاو effilé، تقدروا تزينوها نتوما باش ما بغيتو باللي موجود عندكم صافي. حتى كنزينها كنكمل ليها التزيين ديالها صافي. كندخل للثلاجه حتى كتبرد مزيان، وديك الساعة كنقدموها وكناكلوها بالصحة والراحة. راه كتجي واعرة في المذاق البنات. الا درتو هادشي اللي قلت لكم انايا يعني راه كتجي غزاله. ونتمنى هاد الفيديو يعجبكم ان شاء الله، والناس احسان ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.